السلام عليكم البنات والولاد اللي كيشاهدوا القناة ديالي، كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. اليوم بغيت نشارك معكم الزنك اللي هو ضروري للجسم ديالنا. هاد الزنك الاسم ديالو زيناسكين، او الزنك بصفة عامة كنتكلموا عليه لانه هو زوين بزاف، تيصلح لينا لصحة العظام، تيعزز لينا المناعة الا كانت المناعة عندنا ضعيفة ودائما عندنا داك الرواح ودائما كيكون عندنا هذيك المنزلة حاقره علينا، فلان كتكون المناعة ديالنا ضعيفة، فالزنك راه زوين بزاف لهذا المشكل. كذلك كيحارب لينا حب الشباب، كيعالج لينا مشكل تساقط الشعر الا ما كانش شي مشكل ثاني. يعني الا كان شي مشكل ثاني راه ما غاديش يعالجوا لينا الزنك، بحال مثلا عندنا نقص الحديد خاصنا نعالجوا نقص الحديد. غتسمعوا يقولوا لكم الزنك راه كيعالج تساقط الشعر، ولكن الا كان مشكل نقص حديد خاصنا نعالجوا كذلك نقص الحديد. لان بزاف تاع الناس كيقول لك هاد الزيناسكين ما دار لينا والو، يعني عندنا تساقط الشعر ولكن راه ما عالجوش لينا، لان عندك مشكل ثاني، اما نقص الحديد اما عندك سميتو الغدة الدرقية، يعني بزاف تاع العوامل، اولا الانسان اللي كيتعصب بزاف و تيكون مقلق ودائما مقلق ومعصب راه كيتساقط ليه الشعر ديالو، لان الشعر ديالنا حتى هو كيمشي على حساب الحالة النفسية ديالنا. هاد زيناسكين راه زوين بزاف، تيعالج لنا الصدفيه، الناس اللي عندهم الصدفيه، حب الشباب، سقوط الشعر كما قلت لكم. الزنك كيساعد كذلك باش الجسم ديالنا يكون عنده امتصاص للمواد الغذائية اللي تناكلو وكنستافدوا منها، لانه هو مزيان للجهاز الهضمي ديالنا، كيقويه، كذلك لصحة العظام، الذاكرة، بزاف بزاف ديال الحوايج، الم المفاصل، يعني راه زوين بزاف الزنك للجسم ديالنا. ضروري ضروري يكون عندنا الزنك في الجسم ديالنا. هذا فيه 45 ملغ، كل حبه فيها 45 ملغ. هو فوار كنديروه في كاس الماء وكيفور وكنشربوه من بعد الفطور بشي ساعة ولا ساعتين. ودائما الناس اللي كياخذوا مثلا الادوية يحاولوا يبعدوا الزنك على ديك الادوية، يخلوا واحد المدة طويلة بيناتهم اللي عاد يشربوا. الا كان مثلا عندهم نقص الحديد يخليو بيناتهم شي 4 سوايع ولا 5 سوايع، يعني ما يقارنوش بيناتهم. زوين بزاف وحتى الثمن ديالو مناسب جدا هاد زيناسكين، لان كاينين الزنك مكملات غذائية ولكن كيكونوا شوية طالعين في الثمن. البنات اللي على قد المستطاع ياخذوا هاد زيناسكين لانه كيدير 40 درهم في الصيدلية وفيه 20 قرص، يعني غيدير لكم مده 20 يوم، والمدة اللي نستعملوه فيها هي 3 شهور ما نفوتوهاش، يعني الزنك من 3 شهور ما تفوتوهاش. مزيان بزاف كما قلت لكم العلاج تساقط الشعر الا كان غير اسباب اخرى من غير ما يكونش عندنا شي مرض او لا عندنا شي نقص في شي فيتامين. هو ماشي فيتامين، هو عنصر كيكون يعني في الجسم ديالنا. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله، واشتركوا مع الاهل والاصدقاء باش تعمل فائدة على الجميع ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى.